السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد الطوموبيل spéciale بزاف. هذه الطوموبيل هذه اللي هي الجولف 7.5 ولا الجولف 7 facelift، الموديل ديالها الاخر ديال 2018، شهر 12 2018. هذه الطوموبيل هذه كنعرفها، كنعرف مولاها اللي هو صاحبي. كنت دايز من شتوتغارت وقلت لا بدا غادي نصورها وغادي نصور لكم ان شاء الله هذه الطوموبيل هذه بال détail باش الناس يعرفوا شنو هما الحوايج اللي ردوا لهم البال. هذه الطوموبيل هذه غادي يبيعها صاحبي، وقلت قبل ما يبيعها نصور بعدا عليها فيديو، بحال دابا الناس اللي بغاو يشريو طوموبيل هنا في المانيا يعرفوا السوق ويعرفوا شحال الثمن ديالهم. هذه كيف ما قلت لكم جولف 7.5 TDI 1.6، يعني 1.6 موتور صغير في 116 ديال الخيل. من ناحية ال consommation قليله منعدمه، ومن ناحية ديال الموتور حتى هو زوين بزاف صراحة. 1.6 و boîte à vitesses 7 ديال les rapports automatique. الا بغيتو تشريو شي طوموبيل تستافدوا حتى نتوما من الاثمنه وتعرفوا الثمن في السوق ديال بحال هاد الطوموبيل هادي شحال داير. كتشوفوا القدام فيها هاد les LED القدام، واللون ديالها gris مفتوح. هاد اللون هذا قليل بزاف وزوين صراحة. هاد الطوموبيل تشرات من عند فولكس فاغن اللي كيعرف فولكس فاغن، يعني تشرات مستعملة ولكن بحال الا جديدة. خدا هاد الدري صاحبي ب la garantie ديالها. كيف ما كتشوفوا هنايا ال signal dynamique كتجي على هاد الشكل هذا، وفيها دوك المراية تا هما rabattables كيتسدو كيتحلو. الطوموبيل الصراحة زوينة بزاف. كان شراه هو اصلا من عند فولكس فاغن، شراها من عندهم، كانت يلاه ضربه شي عامين باش شراها. و غادي نحلو لكم هنايا باش تشوفوها، تشوفوا les options اللي فيها. هنا كيف ما كتشوفوا راه الدراري راه ما غسلش الطوموبيل، راه جيت على غفلة. اصلا كنت جاي نقضي واحد الغرض هنايا هنا في فايساخ، يعني بالقرب ديال شتوتغارت، وقلت له واش واخا نصور الطوموبيل، قال لي ما كاين حتى شي مشكل. كيف ما كتشوفوا هنايا راه مبدل له هو كلشي. الموتور 1.6 كيف ما قلت لكم كيجي 4 ديال les cylindres وكتجي فيه 116 ديال الخيل. هنايا الطوموبيل راه ما عندها حتى شي accident ولا شي حاجة، ما دايرة حتى شي كسيده، ولكن الواعر هو الداخل. الصراحة الداخل ديالها هو اللي زوين. علاش؟ حيت فيها les sièges بال massage كيف ما كتشوفوا، كتورك على هذا ال bouton هذا، ولا كنتي مسافر كترتاح وكتبقى الطوموبيل دير لك ماساج باش ما تعياش. وهنا كيف ما كتشوفوا لداخل كتجي على هذا الشكل هذا ب les sièges sport فيهم ال Alcantara والتوب، ولداخل عندك ال volant multifonctionnel، عندك l'écran pro اكبر واحد كيجي في الجولف هو هذا، وال boîte à vitesses automatique كتجي على هذا الشكل هذا. انا نوريها لكم دابا من الداخل. هذا كيتسمى Discovery Pro اللي هو اكبر écran كيجي في الجولف 7 هو هذا. كيجي هنا tactile من الجناب، كاين واحد اخر اللي كتزيد فيه وتنقص فيه ال volume، هذاك صغر شوية، ولكن هذا هو اكبر واحد كيجي في الجولف كيف ما قلت لكم. هنايا كتجي ال maps ديالكم، كتجي ال home، عندك هنا المنيو، وهنا عندك المسائل كاملة، فيها Apple CarPlay، فيها بزاف ديال الحوايج. هنا عندك فارت كتشوف كلشي على الطوموبيل، شحال ضربتي بها من كيلومتر، شحال consommé تي. هذه ال consommation ديال المدينة 6.1. المدينة صراحة الطوموبيل ما كت consommer حتى شي حاجة، حيت الموتور صغير ومع اوتوماتيك. هذه فيها 7 ديال les rapports ماشي 6 بحال الاخرى، هذه فيها 7 ديال les rapports، وال consommation كيف ما قلت لكم راه ناقصه بزاف. هنايا كيف ما كتشوفوا تقدر تسخن الكرسي ديالك، دير الماساج كيف ما قلت لكم، وبزاف ديال الحوايج. هنايا ال kilométrage، غن démarrer الطوموبيل كت démarrer، وهنا غادي نحيدو هاد اللعيبة هادي. كيف ما كتشوفوا هنا راه فيها ال ACC، يعني active cruise control كتسمى. ال active cruise control هي فاش كتكون مسافر ولا شي حاجة وكتكون داير limiteur de vitesse وكتجي شي طوموبيل قدامك، الطوموبيل كت freiner بوحدها. هذا باش مزيان ال ACC، كتجي كتشوفوا هنايا في هاد البلاصة هادي. ثاني حاجة كاين هنايا 160,000 كيلومتر اللي ضربت الطوموبيل، 160,984. كنعرف الدري صاحبي بزاف، الطوموبيل هادي حضرت لها فاش تشرات وشفتها وقلبتها وعجبتني الصراحة بزاف. علاش؟ حيت طوموبيل moderne جديدة، موديل 2018، الاخر ديال 2018 قول 2019، شهر 12 2018 قول 2019، وما ضربش، ما كانش ضرب هذيك الساعة بزاف ديال الكيلومترات. صراحة كانت ضربه شي 120,000 ولا شي 112,000 ولا 115,000 باش شراها، وشراها من عند فولكس فاغن. يعني الطوموبيلات اللي اصلا اللي كيبيعوا فولكس فاغن كيكونوا طوموبيلات زوينين وكيكونوا ال qualité ديالهم مزيانه وكيعطيو عليهم garantie و garantie عام. دابا تقريبا الدري صاحبي عنده شي عامين وهي عنده طوموبيل ولا شوية اكثر، وما عمرو وقع ليه حتى شي مشكل، بدل ليها غير الفرانات والزيت وهذا الشيء اللي كاين. انا كتشوف هنايا App Connect، هنا تقدر تكونيكتي الطوموبيل ديالك بال Apple CarPlay كيف ما قلت لكم، كيولي يبان لك كلشي. دابا نمشيو نجيبو بواحد الدويره خفيفه. انا كيف ما كتشوفوا فيها les radars المسائل، وفيها ال frein à main électrique، auto hold. هاد auto hold هذا كيسولوني عليه الناس. هاد auto hold فاش كتوقف الطوموبيل كتورك على ال frein، كتحيد رجلك على ال frein، كتبقى الطوموبيل واقفة. هذه مهمة حتى هي، انا ما كناكتيفيش الصراحة، كيعاون هو في الطلعات وفي الهبطات. هنا كيف ما كتشوفوا غادي ندير واحد الدويره خفيفة، نجيب واحد الدويره خفيفة في الطوموبيل. هنا كيف ما كتشوفوا صراحة الجولف diesel automatique احسن. انت كيفاش كدوز ال vitesse انا مع الطلعة، وفيها حتى ال mode sport في ال boîte à vitesses كاين واحد ال mode sport. انا كيف ما كتشوف mode sport كيفاش كتاكتيفي، هي كيفاش كتجي لهنايا وكتجر هادي بحال هكا كيولي في mode sport، كتولي كدوز les vitesses معطلين شوية. هنا كيف ما كتشوفوا صراحة هاد الطوموبيل هادي باش مزيانه هي ال consommation ما كايناش. هنا غادي نكسرو عليها شوية بالموافقة ديال شوف تبارك الله كيفاش شحال كتجري، راه تبارك الله ما عندي ما نقول، بارك علينا. ملي سولت صاحبي قلت ليه بشحال بغيتي تبيع الطوموبيل، قال لي بغى يبيعها ب 14900 الاورو، يعني هذا هو الثمن تقريبا ديال السوق. 14000 هما كاينين اكثر من الصراحة اغلى منها شوية، كاينين اللي ب 16، كاينين اللي ب 15 ونص، ولكن هو قال لك بغى يبيعها ان شاء الله ب 14900، هذا هو الثمن باش بغى يحطها. وعلاش بغى يبيعها؟ لانه بانت ليه في طوموبيل اخرى غادي يشري ان شاء الله، بغى يشري دابا BM، دوز الفولكس فاغن سالا منها، ضرب بها عامين، كان كيمشي بها كل نهار للخدمة، ودابا بغى يشري BM. قلت ليه صراحة هادشي اللي كاين، عامين بارك على الطوموبيل، عاوتاني باش كتبيعها مزيان وكتبيع الطوموبيل باقية مزيانه، ماشي كضرب بها 10 سنين انت كتهلكها مزيان وكتلوحها في الزبل. المهم كيف ما قلت لكم هذا هو الثمن باش بغى يبيع هو الطوموبيل. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو، والسلام عليكم.